أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، لا بأس طهور إن شاء الله. اللهم رب الناس أذهب البأس اشفه وأنت الشافي، لا شفاء إلا شفاءك، شفاء لا يغادر سقما. بسم الله أرقيك من كل شيء يؤذيك، ومن شر كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك، بسم الله يرقيك.